اخوان بالنسبة للناس العشاقه ديال الجولف 8، كاينه هذه تبارك الله ما شاء الله، جولف 8 R، ماشي R Line، R، موديل 2021، importé neuf، matricule رباط، ماشية 46000. طوموبيله اللي كندوي على 46000، اليد الاولى. بالنسبة لل jantes اللي فيها ديال 19، les étriers بالزرق. وبالنسبة les sorties راه فيها ديال الاكرا. الناس جولف 8 راه هادشي راه بلا ما نقولوا لكم، الناس راه عارفينه. نتوما تبارك الله. وبالنسبة للضريبه ديالها راه 3000 درهم الضريبة ديالها. الطوموبيله راه essence، طوموبيله essence فيها كلشي. ملي كنهضروا على الجولف 8 R كلشي فيها، طوموبيلات distronic، كلشي، كاع داكشي اللي كتقلب عليه في الجولف 8 فيها. إيه، بسم الله. بالنسبة للكوسانات عندك surpiqûres بالزرق، cuir électrique. إيه، بسم الله. تبارك الله، les couleurs de l'ambiance، ال finition الداخل ديالها بال black piano ولا noir brillant. ال kilométrage ديالها ماشية 46000. عندك volant multifonction، les palettes au volant tactile، plus ou moins. بالنسبة للطوموبيله كتجي فيها écran خاصة بال multimédia adaptatif مع Apple CarPlay، Android Auto، la clim automatique. هنا عندك واحد chargeur sans fil، تحط التليفون ديالك كيتشارجا، la boîte automatique. بالنسبة للناس اللي كيعشقوا الجولف 8 راه هادشي اللي كنقول راه كيجيهم عادي. عندك toit panoramique ouvrant. بالنسبة للطوموبيله الا بغا شي حبيب راه مرحبا، ها نمره التليفون، تواصل معايا ويجي يشوف الطوموبيله. مرحبا والف مرحبا، يركب مع راساتو ويقتنع بالطوموبيله، وديك الساعة ان شاء الله نشوفوا الثمن. نوريكم اللور ديالها. تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة لبغى شي حبيب راه مرحبا، يجي يشوف الطوموبيله كما قلت لكم، يركب مع راساتو، حيت هاد الطوموبيله هادي راه واخا غير كتشوفها خاصك تجي تركب وتشوف، حيت الطوموبيله راه زايدة في الخيل. ما نقدرش نقول لكم شحال ديال الخيل ديالها باش ما نقدرش نكون غلط. المهم هادي ال R كتكون زايدة في الخيل كما قلت لكم، موديل 2021، importé neuf، ماشية 46000، R ماشي R Line، 3000 درهم ضريبه، essence.